صباحكم بالخير حباباتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا لاباس ان شاء الله. في هذا الفيديو وهنا يا حباباتي العزاز راني كنت لهيا برا، درت هذيك الباسينه التشيني هذيك باه نحي الفلفل تاعي وحمار. وهاي حباباتي معايا تشوفوني كيفاه نحي. وثم راهم كاينين الناس ما بغيتش حباباتي العزاز ثم كاينين العباد ما بغيتش يسمعوني نهضر. نوصل نحي الفلفل برك نصور وما نهضرش. وهيا معايا كي ما نهضرش ما تقولوش على ما حبيتش تهضري، وانا نسكت نبدا نحي فلفل نصور لكم برك ونسكت. هاني هنا حباباتي العزاز، ها هو الفلفل تاعي نحي فيه بعد ما بدا يحمر. ها هو هاكم تشوفوا نحي هذا الجوات الحمر نحيه. ها هاذيك نحيهم دوكا نديرهم السبحة كيما تاع بكري، ديروا السبحة ويعلقوها. دوكا تشوفوني كيفاه نخدمو. شوفات بدا يحمر الكل، مش بزاف من غير اخرين برك، مازال ما حمرش الكل. هاي معايا دير الساعة شوية هذا باه ما يفسدليش. نروح الساعة نخدم هذا شوية نعلقو باه ما يفسدليش، ومن بعد نستنى الاخر زيد يحمر زيد نحيه، هو مازال يلحق بشوي بشوي. هيا معايا. وهنا حباباتي العزاز بعد ما جبت الفلفل هذاك تاعي غير شوي قليل، يعني جبت شوية برك اللي حمار وبرك، اللي حمار وبرك. و درت ساعة التليفون وجبت الكبه تاع الخيط وجبت البرا، وكدرت الخيط هذا حطيته في البرا. هاوليكم دير خيط طويل ما نقطعوش الساعة، نخليه حتى ندير الفلفل تاعي. هاوليكم نحطوه هنا، نعطيكم برك كيفاه ديروا كي تعود عندكم الفلفل بزاف ما تنشروش فيه حاجة يكحال. شاف كيما هاك، كيما يديروا بكري، بكري يديروا كيما هكا، ما نخليهش في الشجرة يفسد لي، ولا لو كان نحطو على بعضه ثاني يفسد. هاوليكم كيما هكا. حنا بكري ناناتي وشو هما يقولوا السبحة، نديروا السبحة كيما هكا. ها شاف كيما هكا، نديه نعلقو. ها نكملو كامل. تجيو هنا البلاصة هذه شوية خشينه باه ما تقطعش. ها الخيط تاع الخياطة برك يعود شوية خشين هكا. دوك نكملها ونعطيكم كيفاه جا. هاوليكم بعد ما كملتو كي تشوفوا الخيط عاد ما كانش، تمشيو الجهة هذيك اللي ما فيهاش، ها تمشيو الجهة الاخرى. وهاني كملتو. نحي البرا، نحي البرا ونهز الفلفل هذا كيما هاك، نهز الراس الاخر نديرو كيما هاك. هاكم تشوفوا فيه، ندير نعقدو هنايا. نستناو دوك تشوفوا. ما جبتش المقص، نحكم الراس هذا نعقدو كيما هاك. ها هكا نديه هنا نشرو. هكا يديروا امهاتنا بكري وجداياتنا كيما هكا ننشرو في الشمس، نخليه يحمر، يزيد يحمر ويطيب ما يفسدش. خير ما نحطو في بعضها في حاجة يفسد. راني نهضر بالعقل، سمحوا لي حباباتي لزاز، خاطر ماهم راقدين. شوفوا الفلفل هذا كيفاه، نخلي شوية هكا الخيط طويل باه ننشرو ويبس لي ونهار نيبسو. المهم نهار نيبسو كي نعود نطيب منه راني نتصور مع حباباتي. هذا الفلفل على بالكم غرستو هو زريعه كيما عاودت لكم في الفيديوهات كامل. ها ليكم هيا، كان عجبكم الفيديو ديروا j'aime. هاي فكرة مليحة، تنشري في البالكو في الشمس، تنشري في كش ما عندك هكا بلاصة. المهم تنشريه يبس، تداوي بيه، تدي البرا في هذه البلاصة هنايا، هذه البلاصة خشينه ها تاع الفلفل، خشينه شوية. اني كنت نحي يديا بعد كانت في الجردة مدايرين. مازلت كي يحمر زيد نكملو كامل، نديرو كيما هاك ويبسو. هذه العوله تاع الشتا، طماه في الشتا الفلفل يعود قليل والحار هذا ما كانش كيما تعرفوا. هاي بقاو على خير، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. وإلى عجبكم الفيديو ديروا j'aime واشتركوا، ومرحبا بكم. بارطاجيو لي القناة تطلع لي شوية، بارك الله فيكم. بنياتي العزاز خواتاتي، وبقاو على خير، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله بصحة جيدة ان شاء الله.